جبري جبري قومي نفطر سوا. جبري جبري انت نومك تقيل كده ليه جبري؟ يا نهار اسود زينب زينب يا نهار اسود يا نهار اسود يا زينب بنتي يا زينب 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 ايه خير يا عمتي بسم الله الحقيني يا زينب خير الحقيني بحاول بحاول اصحي جبرية مش بترضى ترد عليا ايه تعالي تعالي بسرعه يا ساتر يا رب يا رب يا ساتر يا رب بسرعه شوفي اللي احنا فيه ده ستر جبرية بسم الله الرحمن الرحيم استنى كده اشوف النبضة بسم الله ربنا يستر يا رب استرها يا رب لا تمام لسه عايشة يا عمتي بصي خليكي جنبها وانا هنزل اجيب دكتور بسرعة ايه؟ تسيبيني ايه؟ لا انا اعصابي سايبة انا هكلم مروان ولا حسن عمتي انا هكلم مروان ما تقلقيش بس انت لازم تقعدي جنبها ولو حصل حاجة اتصلي بيا يلا خليني امشي جبرية اوعي تموتي قومي يا جبرية قومي انتي ايه؟ عايزة تسيبيني؟ ازاي تسيبيني في الدنيا دي لوحدي؟ انتي ايه يا ولية؟ حتى في الموت ما بتفكريش الا في نفسك جبرية انتي مش هتموتي انتي هتعيشي يا جبرية امال ايه؟ موت قال لا جبرية جبرية أمال أنا همسك في خناج مين يا جبرية حرام عليك جبرية قومي حبيبتي قسما بالله العظيم لو ما كنت تقومي هزعل منك ومش هسامحك كمان جبرية خلاص مش هزعل منك أبدا هنسامحك يا جبرية يا جبرية حرام عليك حرام عليك يا جبرية ما توجعيش قلبي حرام عليك يا جبرية حرام عليك ما توجعيش قلبي مش عايش قلبي يا جبرية أيوة يا محروس هو خرج دلوقتي عايزك تفضل وراه وتعرف لي مكان نعيمة ما تقلقش يا محروس اللي انت عايزه هديهولك بتتكلمي بجد محروس لا عيني لا مش هيغيب عن عيني لحظه هو قدامي قدامي يلا سلام عليكم سلام محروس محروس استنى استنى بكلمك عايزه ايه عايزه ايه رايح فين شغلانه كده شغلانه شغلانة ايه تعالى هنا هو انت وراك حاجه رايح فين وسايبني في البلد دي لوحدي بقولك ايه اقعدي في البيت لحد ما اجيلك يا بت يا سلام وافرض بقى فتحي ولا شمس جم وقالوا لي يلا بره اقعد انا استناك في الشارع محدش هيقولك حاجه محدش هيقولك حاجه طيب هات فلوس ايه هات فلوس شوفي انا ما بكرهش في حياتي قد اللي يقولك الكلمه دي ما ببقاش طايق نفسي وبتجنن ايه محروس في ايه افرض طب جعت ولا عايز اشرب ولا اعمل اي حاجه عايزه فلوس صوموا تصحوا صوموا تصحوا منك لله يا بعيد شكلي هخس حسبي الله ونعم الوكيل ايه الاحساس اللي جواكي ده يا زين بس أنا غصب عني لما شفتها تعبانة ومش قادرة تتحرك حسيت إنه ده ذنب أبويا وربنا بيخلصه منها حسيت براحة غصب عني معلش غصب عني والله لا يا زينب
ما تمشيش ورا الأفكار دي، هتندمي عليها بعد كده. جبرية مهما كان تبقى جدة ابنك وأم مروان. في ايه؟ في عرض ربنا، ابعدي عني وسيبيني في اللي انا فيه. انت تعرفي ربنا انت؟ اسمعي، من النهارده انت مش هتتحركي من مكانك، ولا كلمه هتطلع من حنكك الا باذني انا. انت فاهمه؟ انا هنا الكل في الكل، واللي ما يسمعش كلام سينا يستاهل اللي يجراله. اوعى تفتكر ان انا خايفة منك، ولا خايفة من هنا، ولا حتى خايفة من الموت. لو انت فاكرة كده تبقي غلطانة. عايزة تفهمين انك مش خايفة من الموت وحابة تقعدي هنا اهو؟ محدش بيحب السجن حتى لو كان في بيته. ايوه هو كده. عايزاكي تقولي الحقيقة، عايزاكي تكوني واضحة معايا عشان أحبك. عندك حق، أنا أعترف بكل الحقيقة، بكل حاجة عملتها، وهقول إن أنت كنت معايا وماشية ورايا. مش هخاف ومش هنكر اي حاجة تانية ابدا، لاني زي ما بقولك انا مش خايفة. لعبة جديدة دي اياك ها؟ لا يا زينة مش لعبة. انا عايز اعرفك بس الناس اللي انتي مسنودة عليهم وفاكراهم في ظهرك، أول واحدة حيرموها في النار انتي، إن كان عادل ولا لبنى ولا ريم.